هاي رسالة الى الامهات. انت الام بالبيت مو كيف خلصت من ابنك، شطيتيه الايباد او التليفون يعني وانتهى الموضوع. لا، تدرين هذا ابنك بالوضع الطبيعي. احنا اولادنا، هاي رسالة حره منبريه من وحي الحسين، تدرون اليوم اولادنا اغلبهم وش عنده؟ توحد. لما تدري توحد، مو شنو سبب التوحد؟ سؤال، التوحد قبل السقوط لبعد السقوط؟ بعد السقوط. قبل السقوط ما عندنا توحد. شنو سبب؟ الجهاز. ما اقول لك امنعه، لا، الوضع الطبيعي، انا اوصل رساله، الوضع الطبيعي لاي طفل بالعالم شنو وضعه؟ ياكل، باوع، يشرب، هذا الوضع الطبيعي. العلميا دا اسولف تراني، هاي اسولف بها الاختصاص علميا. ياكل، يشرب، ينام، يدرس، يلعب، ها هي هذا الوضع الطبيعي لاي طفل. احنا اليوم عندنا هذا الوضع؟ لا، ما عندنا هذا الوضع. شوفوا هذا ابنك اللي عمره 5 سنوات، 6، 7، تدرين بالتيك توك، خلي يسمعون الاباء والامهات، تدرين بالتيك توك يوميا ايش قد يتصفح؟ ساعه، ساعتين مثلا اذا مو اكثر. بالثانيه، ثانية مو دقيقه، كم مقطع يطلع له؟ 4 مقاطع، 5، لان سريع بالتيك توك. العقل، جاي اسولف معلومه، اسوق لك معلومة علميه، اسمع زين. العقل يقدر يفرز بسرعة بالثانيه؟ ما يقدر، يتعطل، يوقف، يصيح الغوث العقل، تدري ولا لا؟ بعدين تطلع بمأساة، مو هسه، لانه طفل بعد ما عنده هاي الافرازات. الانسان الله انطاه هرمون، باوع، الهرمون ينطي المن؟ ينطي عاز للعقل، العقل ينطي عاز المن؟ للحواس. ها هي، شوف هذا الطفل ما يلحق يوميا يفرز هرمون بصف هرمون. ليش؟ لانه مثلا المشهد الاول بالتيك توك نعي ولطم، منوعة المقاطع، مو منوعه، نعي ولطم وجنازه. العقل شو استلم؟ استلم ايعاز حزن، فرز ايعاز حزن، تألم العقل اللاواعي، تألم. ورا ثانيتين قلب الطفل ايش طلعت؟ طلعت افراح وهازيج. ايش فرز؟ ما يلحق يفرز، فرز مادة اخرى، يا مادة النشوة والفرح. بعد قليل طلعت مادة اخرى بالتيك توك، لعب اطفال ونباتات وحيوانات، اخذ حيز اخر، انطى ايعاز اخر. بهاي الثانية كم ايعاز انطى العقل؟ بعد ما يلحق ينطي ايعاز، مو؟ نعم. شنو النتيجة اذا ما يلحق؟ يصير انجماد عقلي، يصير توحد عنده، بين قوسين باللغة الدارجة يصير فيوز. ايه، تخيل هذا الطفل عنده فيوز عمره 7 سنوات. اي نعم، الغرب اليوم دخل لنا بعمق بيوتنا، فلازم اليوم احنا نكون قدر المسؤولية. نعم.